Bon السلام عليكم، مرحبا بكم خوتي الزول في اللون نكثر امير كلي، ان شاء الله لاباس اكو ثلام، ان شاء الله تكونوا كاع ملاح. اليوم ماشي aventure، بصح اليوم راح نديرو نصيحة للناس على اللي يرمي القلاعي بلاستيك، نقول لهم ربي يهديكم. بغيت برك ن partager عفسه نديرها قبل ما ترمي هادي، تقدر دير بها اجر. اصلا ترفدوها في الساشيات ولا، بصح الناس اللي راهي ترمي نخليكم في la vidéo هذه تفرجوها تشوفوا علاه بهذه تقدر تدي حسنات، بالقرعة هذه تقدر تدي 1000 حسنه ان شاء الله. تبعونا max de partage، ما تنساوش تابونيو في la chaîne تاعي ماسي يدير.dz، وبارك الله فيكم. تبعونا. نستحقوا هذه ونستحقوا هذه، نستحقوا الماء ونستحقوا هذه. بسم الله. من الأحاديث العجيبة أن سعد بن عبادة رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله إن أمي ماتت أفأتصدق عنها؟ قال صلى الله عليه وسلم: نعم. قلت: فأي الصدقة أفضل؟ قال: سقي الماء. هذا الحديث رواه النسائي بإسناد صحيح. هذا الحديث أيها الأكارم فيه دلالة على فضل سقاية الماء ونشر هذا العمل بين الناس. الماء مهم لكل البشر بل للحيوانات. وإذا تأملنا قصة المرأة البغي التي سقت الكلب، نزلت في البئر وسقت الكلب، وأنت تعلم المعاناة التي تكون لمن ينزل البئر ثم يصعد، ثم تقدم قطرات من الماء في حذائها لذلك الكلب. أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الله سبحانه وتعالى شكر لها ذلك، قال: فشكر الله لها وغفر لها. يا سبحان الله، مجرد سقاية كلب تفوز تلك المرأة بالشكر الإلهي والمغفرة الربانية لذنوب الفواحش التي كانت تعملها. جعلنا الله وإياكم من المتصدقين الصادقين. هي كل صيف شحال من حيوان، شحال من طير، شحال من espèce يموتوا في الصيف. علاش؟ نقص الماء. الماء كما راكم تشوفوا، الماء في الصيف ينقص في الجبال، في الوديان، الشجر les plantes يموتوا، الحيوان يموتوا. صافي maximum كل واحد يحط عفسه فوق دارو، فوق داره، قرعه ولا بيدون هكذا، ولا في البحيرة تاعو. Même les espèces الاخرين شغل les serpents، الطيور، كاين بزاف حوايج راه يشربوا من تما، même les petites espèces هذوك يشربوا منهم. يا خوتي بارك الله فيكم. Bon خوتي ان شاء الله عجبتكم la vidéo هذه. انا باش نروح نرمي البلاستيك، القرعة تاع بلاستيك ندير بها وندير بها الحسنات. هذه هي الفيديو تاعي، ان شاء الله تعجبكم وديروا كما راني داير، وان شاء الله اجركم عند الله ان شاء الله. وما توسخوش الطبيعة وما طاوش الزبل تاعكم، يرحم والديكم وبارك الله فيكم. تحياتي tous les randonneurs de l'Algérie، je vous aime beaucoup beaucoup. تحياتي les randonneurs de جرجر. السلام خوتي.